السلام عليكم، مساء الخير عليكم. معكم كالعادة أخوكم طاهر ماسو. العمل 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 وثم العمل، travail، الخدمة. هبوا بنا إلى العمل يا شباب. هيا يا شباب، راح نعطي لكم اليوم الطريقة كيف نخدموا السبولة هذه تاع الباركي، ديكور السبولة هذه. ها كيف نبداوه. واللي هو خاوتي l'équerre مليح مليح، هنا تكون زاوية 90، تكون زاوية قائمة. تولهوا l'équerre تاعكم، l'équerre هما اللي يلعبوا دور في الديكور السبولة هذه. ولا تكون الزاوية 90 فيهم كامل، من الحبة الأولى حتى الحبة الأخرى تكون الزاوية 90، هادو كامل يكونوا فيهم الزاوية 90. كيما هكا نبداوها حبة حبة. هذه نعطيكم كيف نطراسي برك، هذه قاعد نعطيكم كيفاه تمشي الخدمة هكذاك، ومن بعد نوليو نتبعوها حبة تتبع خوتها. كيما تركبوا الطريق الأولى، من بعد تولي حبة تتبع خوتها. فهمتوا يا شباب؟ هاي تجي حبة، من بعد تجي وراها الأخرى، من بعد الأخرى تعقب الأخرى. هاو باين ديكور كيفاه يجي. هاو من الطريق الأولى الطريق الثالثة، هاو باين كيفاه. ولا ما فهمتوش، مازال عندنا خدمة بزاف في الديكور السبولة هذا، راح نوضحو لكم في الفيديوهات القادمين إن شاء الله. لا ما فهمتوش، أول شي ساهلة كيما راكم تشوفوا هنا، حبة ورا حبة. فهمتونا شباب؟ Même la charge ما كانش خلاص خاوتي، la charge راني نخدم فيه ب 2 millimètres la charge. Voilà كيما كنت تشوفو 2 millimètres à charge. ما كانش 2 millimètres à charge، même pas 2 millimètres، 3 millimètres à charge. من la chape خدمة niveau على هذيك اللي ما داتليش la charge بزاف. رانا خادمين la chape فوق ال carrelage خاوتي. اللي يقول لك la chape ما تصلحش ال carrelage، كندير لكم عليها فيديو la chape كيفاه تخدم فوق ال carrelage، راكم تقدروا تخدموها عادي، ما كانش اشكال، نقدروا نخدموها هذه la chape. راني خادمها فوق ال carrelage، راني مداير la chape فوق ال carrelage، راني قاعد نخدم في الديكور تاع السبوله هذا. درت لكم عليه فيديو خفيف، ان شاء الله تكونوا تستفادوا منه. ولا كش ما فهمتوش حاجه ولا خليوها لي في التعليقات، نزيد نعاود لكم فيديو ان شاء الله عليه مفصل ومدقق. ونرمو هكذا راه واضح، هكذا راه واضح الفيديو كيف يجي هذا في الاخير كيف جا. الا ما فهمتوش خليو لي في التعليقات، نعاود لكم عليه فيديو مفصل بربي ان شاء الله مدقق. انا خدمنا même ال plinthe، انا خدمناه بالباركي بعد، وهنا كملنا البيت هذه، هاي كملت. واعطيونا رايكم في الاخير يا شباب، الا ما فهمتوش خليونا في التعليقات جاوكم.